السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني. نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. كما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا البنات، هذا الفيديو ديال نهار الجمعة. كما شفتوا ان شاء الله نشارك معكم كسكسو البنات. عندي تما اللحم والدجاج البنات، درتهم بجوج صافي. عندي صراحة غير شوية الخضرة، عندي تما الحمص مسلوق، déjà مطيبه ومخشيه في الفريغو باش دغيا كيطيب البنات، سواء درتوه مع الدجاج ولا مع اللحم ولا دغيا كيطيب. صافي. وهذا وعندي تما خيزو والقرعه الحمراء، صافي هادو اللي غادي ندير. صافي كما شفتوا درت تما خالتي، درت الخرقوم، سكينجبير، البزار، شوية القرفه، الملحة، الزيت، صافي المطيشه، البصله، صافي. كتسدوا على الكوكوط ديالكم وتخليوها طيب على خاطرها. صافي عندي هنايا البنات السميده، كما شفتوا عندي كيلو لا ربع ديال السميده. صافي كديروا لها شوية الزيت، كتبسوها مزيان. حبسي. كتبسوها الفيديو ماما، اصور ماما حبسي. صافي قلت لكم، وكتبسوها مزيان وكترشوها غير بشوية الماء وصافي، كتردوها تفور، حيت الا كثرتوا ليها الماء تقدر تعجل لكم، خصكم غير بشوية بشوية. صافي كما شفتوا من بعد ما طاب اللحم والدجاج البنات، هذاك اللحم فيه شوية الشحمه، راكم عارفين الكسكسو كيبغي شوية ديال الليدام باش كيجي بنين. صافي وهذا درت خيزو طاب مع اللحم دغيا طاب، وعاد درت القرعة، درت خالتي شوية ديال الفلفله، شوية هذيك فلفله حارة. صافي هذا هو كسكسو شاركته معاكم، نتمنى يعجبكم. صافي حبسي الفيديو. هذا اللي كان الغزالات وبلاتي يا ساره. ايوا هذا اللي كان، كما شفتوا شاركت معكم هذا النهار هذا كسكسو ديال نهار الجمعة. كنقول كل نهار نحطو، اليوم غدا اليوم غدا، قلت صافي اليوم والو خصني نحط لكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله، واخا كنغبر عليكم. يا ما تنساونيش واحد ال like ديالكم، ومع فيديو جاي ان شاء الله يا ربي. تهلاو في راسكم، واللايكات اللي تفرج في الفيديو دير ال like وال partage الفيديو باش يطلع يوصل اكبر عدد الناس. تهلاو في راسكم، السلام عليكم، bye bye.